مشاهدينا الكرام، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم قصص كافيه. حلقة جديدة وضيف جديد. ضيفنا لليوم صدام السيارة. أهلا بك صدام. أهلا فيك، شكرا على الاستضافة معكم. شكرا لك. أهلا. طيب بدنا نشرب فنجان هالقهوة الصبح. تفضل. صدام، من هون لا تبرد القهوة حابين نلعبك لعبة صغيرة سريعة. سؤال: قهوة سادة ولا حلوة؟ سادة. تركية ولا أمريكية؟ تركية. شوكولاتة ولا فانيلا؟ فانيلا. مالح ولا حلو؟ حلو. حلو. طيب تصحى بدري ولا متأخر؟ بدري. بدري. كتب علمية ولا رواية؟ رواية. صيف ولا شتاء؟ خريف. خريف. جواب افضل. اوكي. سفر ولا شغل؟ شغل. شغل. افلام ولا مسلسلات؟ مسلسلات. فريلانس ولا وظيفة؟ فريلانس. فريلانس. النص المليان ولا النص الفاضي؟ المليان. مليان. ايجابي. طيب. طيب صدام، خلينا نشوف تقرير بسيط من الشارع عن موضوعنا لحلقتنا لليوم، واحنا خلينا بهالوقت نشرب قهوتنا. تفضل. انخراط فئات يعني مختلفة في نفس البيئة ونفس الظروف. ارتباط شيئين ببعض. هو خلط فئات بين ذوي الاحتياجات الخاصة والناس العادية. يا ريت يصير صراحة دمج الأقليات. مع دمج الأقليات. ضروري من الضروريات. المفروض إنه يكون موجود. أكيد. في عنا عراقيين، مصريين، سوريين. موجود وبشكل كبير جدا. عندنا الجاليات العربية والجاليات الأجنبية وغيرها، يعني من مختلف الجاليات عندنا. كتير. طبعا طبعا بتستقبل أي حدا. طيب صدام، بدنا ننتقل لفقرة الأسئلة، وأول أسئلة هي الأسئلة الشخصية. عرفني أكثر، مين صدام وشو حابب اليوم صدام يكون؟ أنا صدام سيالة من جرش، عمري 30 سنة، مدير مؤسسة اسمها أنا أتعلم، وحاب أشوف حالي لقدام بشتغل بقطاع ريادة الأعمال الاجتماعية أكثر. طيب بدنا نروح شوي لأسئلة فيها شوية مشاعر، ممكن فيها شوية حزن وشوية فرح. نبلش بالسؤال شوي حزين. شو خلينا نحكي أسوأ لحظة في حياة صدام؟ يمكن الأسوأ أنا بتذكرها، كان يمكن أول يوم بالمدرسة. بتعرف كل واحد أول ما يدخل المدرسة بأول يوم بده يهرب، خلينا نحكي مناش نكمل، بنعيط، واللي أصلا بوصلش باب المدرسة أصلا من الأساس بيضلهم بالبيوت. أنا بهذاك اليوم كان يمكن أول يوم لإلي بالمدرسة. بتعرف الواحد بيطلع يمينه وشماله، بيحاول يلاقي أقرب الناس لإله إنه يحكي له بديش أكمل. بهذيك اللحظة أظن كانت اللحظة اللي اكتشفت فيها إنه أنا شوي مختلف عن باقي الأطفال بالمدرسة. اكتشفت إنه أنا والدي وأمي متوفيين، وما فيش حدا يرجعني أو يهربني من المدرسة. فيمكن كان هاي من أسوأ الذكريات اللي أثرت فيي، يعني خلتني أشعر بالواقع، يعني خلينا نحكي. أكيد بنتمنى لهم الرحمة، الله يرحمهم. طيب بدنا نروح شوي لأسعد لحظة في حياة صدام. يمكن هي لها دخل بالشغل. أسعد لحظة يعني تخيل تكون شغال 5 سنين. يعني المؤسسة اللي عم بقودها اليوم تبلشت ب 2012. بعد 4-5 سنوات من الشغل والتعب وكل إشي، كنت بشتغل وبدفع من راتبي لحتى المؤسسة تمشي وشغلنا يمشي. بهذيك اللحظة ب 2017 على ما أعتقد كانت اللحظة اللي حصلنا فيها على أول دعم. بقى هذيك كانت يمكن من بتعرف لما هيك تأخذ نتيجة شغلك، تعبك، إصرارك، كل إشي. وبعدها بعد 4 سنوات هيك حصلنا على تمويل، وهذا التمويل يعني جدد الطاقة، خلينا نحكي. بقى هي كانت هيك لحظة سعيدة. بس بنتمنى لك دائما التوفيق في حياتك. صدام، كل واحد في هاي الحياة له نقاط ضعف، أو خلينا نحكي مخاوف. شو أكبر مخاوف صدام؟ أنا دائما بحكيها، هي أرجع لنقطة صفر.
يعني هي دائما هاي الفكره زي بسموها 911 اللي هي زي لما ترن على الشرطه حاله طوارئ. بقى انا دائما لإلي اكبر مخاوفي واللي كمان دافع لإلي لحتى اشتغل هو انه ما ارجع لنقطه صفر. خبرني اكثر عن مشروعك، كيف بديت، كيف كانت نقطه البدايه لمشروع اي ليرن او انا اتعلم؟ بقى ب 2012 رجعت على مخيم سوف وبلشت اشتغل مع الجمعيات الموجوده بالمخيم اللي بتشتغل خصوصا مع الاطفال الايتام، ومن هنا اجت الفكره انه نشتغل مع الاطفال اللي بخطر التسرب من التعليم والشباب اللي تسربوا من التعليم يعني زي اليوم ودخلوا السوق الغير رسمي كشغل، يعني شغل المياومه وما لهم مسار مهني. بلشنا فكره انا اتعلم تمحورت حوالين انه كيف نساعد هذول الاطفال اللي بخطر التسرب من التعليم او العاملين يعني تسربوا وصاروا عاملين بالسوق، او الشباب اليوم الموجودين بهاي المناطق اللي اصلا تسربوا ولكن ما عندهم مسار مهني واضح يساعدهم بالمستقبل. بقى من هاي هي يعني الفكره اللي بلشناها ب 2012 وما زلنا مستمرين. جميل جميل، بالتوفيق. طيب صدام، بدنا نرجع ل 2012، تحكي لي من بدايه 2012 لليوم شو ابرز الصعوبات اللي واجهتها في انشاء المؤسسه او مراحل يعني اول مشكله دائما واللي هي انا دائما بحارب عليها الشهاده مقابل المهارات. يعني انا اول شخصيا يمكن من اول ما بلشتها مؤسسه بالتعليم تعني بالاطفال المتسربين، شباب مش شغالين تسربوا من بالطفوله، اول شيء بيسالوني اياه انت شو دخلك؟ يعني انا كصدام يعني حدا بتسرب اصلا، طب انت كيف يعني ما بصح لك تشتغل بهذا القطاع اصلا، لانه لازم تكون انت حامل شهاده لتصير خبير. هذا مفهوم مجتمعنا، ولكن ما بيعترفوا انه المهارات اللي انت اكتسبتها هي بتاهلك انك تشتغل بهذا القطاع، ومش مهم انه الشهاده تبرر انه انت عم تشتغل بشيء باهتمامك. بقى يعني اول تحدي كان اني اقنع المجتمع انه انا شخص قادر على اني افتح مؤسسه زي هيك، والشهاده لا تعني شيء مقابل المهارات، وكيف نعزز هاي الفكره على مستوى الشغل. مثل ما حكيت يمكن اسعد لحظه لإلي هي اول 5 سنوات انه كنت بصرف من جيبتي. هاي كانت صعبه وكان فيها تحديات كثيره. طيب بهالتحديات وهالمشاكل اللي انت واجهتها، شو كان اكبر دافع او خلينا نحكي محفز لصدام ليكمل؟ والله يعني هي كانت الاشي الاساسي هو نتائج عملنا. يعني احنا كل سنه كنا نحتفل بعدد الاطفال اللي مثلا رجعوا على التعليم الرسمي، او الشباب اللي قدروا يحصلوا على وظائف بسبب المهارات التقنيه اللي اكتسبوها من خلال تطوعهم معنا او دمجهم ببرامجنا. وكان اكبر حافز بهذيك اللحظه انه المخرجات اللي عم تطلع، يعني كل ما كان في مخرجات اكثر كنا نتحمس اكثر. مقدار النتائج اللي كانت عم تتغير على مستوى المجتمعات اللي بنشتغل فيها كانت لليوم يعني هي اكبر حافز نضلنا مكملين. بالتوفيق. طيب دائما الواحد بيحتاج داعم له في اي مسيره او تخصص او مشروع ببلش فيه، مين اكثر داعم كان لصدام؟ يعني انا ببلشها دائما يعني اول اقرب الناس لإلي كانوا خواتي صراحه. يعني كانوا كل مره احكي لهم يلاقوا مثلا تعليقات مثلا سلبيه على الفيسبوك انه طب هذا مش دارس كيف بده يشتغل، او انه اروح افضفض لهم. كانوا دائما انه يحكوا شو بدك فيهم انت كمل شو بدك فيهم. يعني هاي دائما بتذكرها الكلمه شو بدك فيهم. هاي عززت عندي فكره انه فعليا يعني ليش اذا انت بتشتغل إشي بشغفك وإشي بتحبه شو بدك من الناس؟ الناس راح تضلها تحكي. صحيح. عملت أكبر إنجاز ولا أقل إنجاز راح تضلها تحكي. بقى أنت ضلك كمل مشوارك. وهي بتبلش بخواتي بعدها أصدقائي. يعني صراحة لهيك دائما بضلني أحكي للشباب إنه اختاروا الناس اللي حواليكم، لأنه سبب يعني وجودي اليوم معكم وشغلنا ماشي لليوم 10 سنوات عم نحتفل هاي السنة هو ببساطة لأنه الناس اللي حوالي كانوا دائما يعني بدفشوني لقدام. أنا مثلا بكتئب أو صار مشكلة أو صار تحدي أو دخلت بجو سلبي، بتلاقي أصحابك هم اللي بيجوا بيحكوا لك يلا نطلع، بغيروا النفسية وبنكمل. صحيح، الله يخلي لك إياهم. طيب بدنا نروح للفئات المستفيدة من هاي المؤسسة. خبرني أكثر، مين الفئات اللي بتستهدفوها؟
احنا بنشتغل على 3 فئات اساسيه، اللي هي احنا المركز تبع شغلنا هو يعني مركز العمل تبعنا هو الطفل. بنشتغل على الاطفال ما بين 9 و14 سنه اللي تسربوا من التعليم او عاملين او بخطر التسرب من التعليم او بتعرضوا او خلينا نحكي هم عرضه لتحديات اقتصاديه واجتماعيه اللي راح تمنحهم للوصول للفرص بالمستقبل. الفئة الثانية هي اليافعين والشباب، يعني دائما يعني أنا بالنسبة لي كنا نشتغل مع الشباب، بعدها اكتشفنا إنه أطفالنا عم بيكبروا. صحيح. طب اللي عم بيكبروا طب وين نوديهم؟ فعملنا برنامج دمجهم مع برنامج الشباب، وصرنا نستهدف اللي عمرهم بين 15 سنة ل 27 سنة، واغلبهم بيكونوا عندهم خلينا نحكي نفس الملف، يا اما مثلا طلبة جامعة بحاجة خلينا نحكي ل تدريبات تقنية أو مهنية تساعدهم مثلا بعد التخرج يدخلوا سوق العمل، أو شباب تسربوا بسن صغير بس اليوم مثلا بيشتغلوا بكراجات، يمكن حلمه يفتح كراج نفسه بس ما عندوش الأدوات ليفتح الكراج. فإحنا بنساعد بهاي الأمور، وطبعا بتطوعوا هم يعني ببرامجنا كلها. يعني الشباب مش بس مقابل تطوعهم هم بيحصلوا على برامج مهنية وتدريبات تقنية. واخر شيء انا دائما بحكيها، يعني انا بشتغل مع الطفل والشاب، طيب وبعدين اذا المجتمع لا يتقبل التغيير، افكار الشباب اللي عم تحصل، التغيير اللي عم بيحصل على مستوى الطفل، اذا بدك ترجع الطفل مثلا للمدرسه لازم نشتغل مع الاهالي ونشتغل مع قاده المجتمع اللي احنا بنشتغل فيه. هذا يعني كان من اهم الامور لحتى نقدر نبني، بدل ما انه كل شيء بنشغل بمساحه وبعد ما يطلع من المساحه بتدمر. هي هاي الثلاث فئات اللي احنا بنشتغل معها. طيب صدام، خبرني اكثر شو البرامج او شو ابرز البرامج اللي بتقدموها لفئه الشباب؟ هسه عشان عندنا 3 برامج اساسيه للطفل، احنا طورنا مناهج خاصه فينا إلها دخل بمحو الاميه الماليه، محو الاميه الرقميه، مهارات الحياه، الفنون والمسرح، واللغات. يعني الاشي كليته كل مناهجنا مثلا اللي بيتم تنفيذها مع الأطفال إلها دخل بفكرة القدرة على التعبير أو المسار المهني اللي هو بده أو هي بدها إياه. جميل. طيب صدام، بدنا تحكي لنا قصة إيجابية من خلال هالقصص اللي بتصير معك والتجارب مع مختلف الفئات، شباب، أطفال. أكيد في قصة إيجابية بتضلها بذاكرة صدام، أعطيني قصة إيجابية من هالقصص. يعني هي القصص كثيرة يعني، بس أنا لما أفكر فيها دايما بالأغلب يعني هي لها دخل بطريقة كيف المؤسسة صارت مؤسسة. إحنا بلشنا كمبادرة وبعديها انتقلنا صرنا مؤسسة. بس يمكن الإشي اللي دايما بحكي أو ببسطني إنه أغلب موظفين المؤسسة هم متطوعين شباب عنا. أنا كثير شفت شباب بلشوا عندنا يعني مهارات يعني متدنية، من تواصل متدني، من كل شيء طوعوا معنا. بعديها لما نصير ننزل وظيفة بتلاقي اللي بيقدموا بالأغلب شبابك المتطوعين. فجأة اكتشفنا وبدخلوا يعني بنظام المقابلات الرسمي، بالتقييمات، بلجنة، بكل شيء، والآخر بتلاقي هذا الشاب اللي إجا عندك قبل سنة اليوم صار مؤهل يأخذ الوظيفة. وبطل في مهرب، يعني انه مش انه تهرب منه تحكي له لا ما بدي اوظفك، لا بتلاقي انه اليوم تدخل على المؤسسه بتلاقيهم اغلبهم كانوا صبايا وشباب متطوعين. قد ايه فعلا هالشعور حلو كثير صدام على فكره، انك تشوف نتائج. انا بالنسبه لي بتفاجئ لانه يعني النقله اللي حصلت مهمه. يعني انا بالنسبه لي بشوفها يعني شيء مش شيء اشتغلنا عليه مباشره، ولكن النتيجه كانت جميله. بقى هاي يعني من أبسط الأشياء، يعني القصص اللي دائما بفكر لما أفكر فيها أو كل مرة بدخل المؤسسة تبسطني يعني. خلينا نروح لمستقبل المشروع ولمستقبل صدام الشخصي. اليوم وين بتشوف مؤسسة آيلين أو أنا أتعلم لبعد 5 سنين؟ خلينا نحكي يعني بعد 5 سنوات. إحنا حاليا عم نشتغل ب7 مناطق، واللي عم نركز عليه حاليا انه كيف ال7 مناطق هاي تصير 10 أو 20 منطقة. بقى حاليا احنا قاعدين نفكر بالتوسع بالاردن وخارج الاردن بالبرامج تبعتنا. كان انه ناخذ جزئية برنامج الطفل ونتوسع فياته، او برنامج الشباب نتوسع فياته.
وكله حسب الحاجة. يعني اليوم إحنا شايفين إنه مثلا الحاجة لبناء المهارات والتوظيف هي أولوية للدولة، وأولوية صارت من المجتمعات، وخصوصا إحنا المجتمعات اللي بنخدمها نائية وصعب إنه يحصلوا على الوظائف. بقى يمكن صار التركيز على برنامج الشباب أكثر، وبنشتغل هسه وخصوصا بعد أزمة كورونا مسألة التسرب من التعليم زاد. يعني إذا كنا نتعامل مع 10,000 طفل قبل كورونا، اليوم نتعامل مع 50,000. هاي صار يعني زاد التحدي علينا بالتوسع، وصار الطلب أعلى للتوسع كمان بنفس الوقت. صدام، كل تجربة الإنسان بخوضها إلا تترك أثر معين في نفسيته، في نضجه، في تفكيره وغيرها من النواحي اللي ممكن تأثر فيها. لو تخبرني أكثر عن ملخص لهي التجربة اللي بلشتها من 2012 لليوم، شو تركت فيك؟ يعني خلينا نحكي، أول ما بلشت ب 2012 كنت بفكر حالي سوبرمان، إنه بقدر أحل المشاكل بكبسة زر، مع الناس اللي حوالي بنقدر نحل المشاكل. بعديها يمكن مهنيا اللي تغير بطريقة تفكيري إنه أذكر حالي إنه أنا مش سوبرمان، ما بقدر أحل كل المشاكل. بتذكر صديق لإلي حكى لي هاي النصيحة، وهاي لليوم بستخدمها: اختار معاركك. وهاي دائما بفكر فيها، إنه كثير في مشاكل بالمجتمعات اللي بنشتغل فيها، وأوقات في مشاكل صعب حلها. بالعكس، هاي المشاكل بدها تغيير تنظيمي أو إشي يجي من الحكومة، إنه ينحل مثلا مسألة التسرب من التعليم. هذا يعني قرار تشاركي من الحكومة ومن المجتمع المدني ومن المجتمع نفسه ومن القطاع الخاص. أنا كصدام يمكن بشتغل قد ما بقدر، بس لكن التغيير الحقيقي يعني بهاي اللحظة بتخليني أفكر إنه لا، لازم أصير أشتغل مثلا على السياسات العامة مع القطاع الحكومي ومختلف القطاعات. بس قديش حدي، وين دوري ببلش ومتى دوري بنتهي. هاي أخذتني وقت لأستوعبها، لأنه قبل كنت أهلك حالي، وآخر إشي أكتشف إنه أنا عم بلعب دور مش دوري. بالعكس، أنا لازم أشتغل هسه على تحفيز القطاعات الثانية إنه يشتغلوا على هذا الإشي. طيب، على سيرة الشباب، وإنت بلشت وأسست هاي المؤسسة وإنت شاب، فبدي توجه لي رسالة للشباب، شو ممكن تنصحهم؟ دائما بحكيها، الحركة بركة. دائما أنا يعني اليوم الأردن ما شاء الله يعني مسفحين بمسألة التدريبات، بمسألة التطوع. الشباب اليوم عم بيطلعوا كثير بمبادرات مجتمعية، حتى بأشياء لها دخل بقطاع ريادة الأعمال. يعني اليوم صار، أنا بالنسبة إلي نصيحتي إنه يتجهوا للتشغيل الذاتي. يعني التشغيل الذاتي يعني بلش صفحة انستغرام، بلش أقول لك لو تبيع الكاسة القهوة هاي القزاز وخليها تطلع لك $5 باليوم. اليوم ليش بحكي بالحركة بركة؟ لأنها بتعطينا التجربة. وحتى لو فشلنا بالتجربة، يعني حتى لو فتحت بزنس وفشلت، ما فيش إشي أنت يعني اللي تعلمته من فشلك هون هو اللي راح تبني عليه البزنس الناجح بعد. بدي أطلب منك طلب. قل لي. بدي مقولة صدام بيآمن فيها أو تستلهم صدام. لما الطالب يكون جاهز المعلم بيظهر. يعني اليوم قديش بنقعد مع شباب، أنا اليوم بقعد معهم بحاول أرشدهم مثلا بمشروع أو إشي، بسمعونيش. ما بسمعوا. تيجي بتحكوا له والله اللي بتعمله اليوم غلط، بسمعش. ليه؟ لأنه هاي بترجع لهاي المقولة، إنه هو متجاهز، لهيك المعلم مش موجود. لما نكون جاهزين المعلم بيظهر، المرشد تبعك بيظهر. وأنا مؤمن فيها. يعني اليوم أنا يمكن ما أسمع لك، بس يمكن لو بكرة بس بكون مستعد أسمع، المعلم بيظهر. بس إذا ما بنسمع مشكلة يعني. طيب صدام، في لعبة صغيرة حابين نختم فيها حلقتنا. هدول الأربع ألوان كلهم فيهم برمز لصفات معينة، راح تساعدنا بإنه خلينا نصنف شخصيتك القيادية لأي شخصية من الأربع الشخصيات. فممكن تختار لون من هاي الألوان. بختار الأزرق. اللون الأزرق فيه صفات معينة، أنا راح أذكر لك إياهم. مرتب. إيه؟ كويس. لا ما شاء الله، هذا واضح. بتحب التحليل. صح. هاي حذر. شوي نص. تسأل ومنطقي. هاي تتفق فيها. 100%. انت حدا بتحب تعمل الشغل بالطريقة الصحيحة. يسلم. الحديث معك للأمانة مهما طال لا يمل.
لكن وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم. أعزائي مشاهدينا مشاهدين برنامج قصص كافيه، اليوم وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم. نلقاكم إن شاء الله في حلقة قادمة جديدة مع ضيف مميز وجديد. في أمان الله.